1. الخبر ضرب المواقع كلها كالصاعقة. 1. الاسم ما كان حد متوقعه. 1. القرار زلزل الإعلام الجزائري من الأساس. أيوب بوعد الموهبة التي كان الجميع يظن أنها ستلبس قميص الديوك الغاليين، قرر بشكل رسمي أن يمثل المنتخب الوطني المغربي. والصدمة ما وقعت بالنسبة لنا حنا المغاربة، الصدمة وقعت لمن كان يحلم بخلاف هذا. لكن الأخطر من هذا كله هو ما لم يقله أحد بعد، وما سنكشفه اليوم في هذا الفيديو بشكل كامل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على كل مغربي في المغرب وخارج المغرب في كل مكان وصل إليه صوتنا. أهلا وسهلا بكم في قناتنا. اليوم عندنا كلام كبير، كلام يستاهل أنك تجلس وتركز معنا من الأول للآخر، لأن اللي غادي يتقائل اليوم مهمش كثير ديال الناس، ومنهم من سيحاول أن يخبئ الحقيقة، لكن نحن هنا لكي نقولها كما هي. أيوب بوعد ذاك الشاب اللي يلقبوه في فرنسا بزيدان الجديد، عمره ما تجاوز 18 عاما، ومع ذلك كان ريال مدريد يتابعه من بعد ذاك الماتش المذهل اللي لعبه في دوري أبطال أوروبا ضد الملكي نفسه. مش أي لاعب يلعب ضد ريال مدريد في سن 16 ويخرج بأداء يجعل الجميع يتكلم عنه. هذا هو المستوى اللي نتكلم عليه. لكن القصة لم تنتهي هنا، بل هذا كان مجرد البداية. فرنسا كانت واثقة أن بوعد سيختارها، كان الإعلام الفرنسي يتكلم عنه كأنه ملك لهم، كأنه جزء من مستقبلهم. ضغوطات هائلة، صفحات رياضية كبرى، مختصون، مدربون، كل هؤلاء كانوا يمارسون عليه ضغطا غير عادي. لكن ما لم يفهمه الإعلام الفرنسي هو أن الرجل لديه قلب، وهذا القلب كان دائما يشير ناحية المغرب. والمفاجأة الحقيقية لم تبدأ بعد، لأن الأمر أعمق مما تتخيل. حين خرج تصريح بوعد رسمي يقول فيه إن المغرب ليس مجرد منتخبا بالنسبة له، بل هو بلده الحقيقي وبلد أصوله، انهار كل شيء كانوا يبنون عليه. الإعلام الجزائري وجد نفسه في موقف لم يكن يتوقعه، لأن هذا الخبر لم يكن مجرد خبرا رياضي، بل كان رسالة واضحة أن المشروع المغربي يكبر وما يوقفه شيئا. لكن ما سيحدث بعد ذلك لم يكن في الحسبان، لأن بوعد لم يكن الوحيد في هذه القصة. تكلمنا عن يامال، ذاك الاسم الكبير، النجم الإسباني الذي دارت حوله نقاشات لا حصر لها. والأمور كلها تشير إلى أن المغرب ما بقش يشتغل بالأسلوب القديم، بل أصبح لديه مشروع حقيقي، ومؤسسة ملكية تشتغل بدون كلل ولا ملل. الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم، فوزي القجع، المدرب محمد وهبي، هؤلاء ناس ما عادوش يشوفوا النعاس كيف كان يقال، يطوفون في البلدان، يتابعون المواهب، ويضعون المغرب في قلب كل لاعب ذو أصول مغربية. والنتيجة تظهر أمامك الآن واضحة كالشمس. ولكن القصة لم تنتهي هنا، لأن المغرب اليوم بلغ مرحلة أصبح فيها التأهل لكأس العالم مجرد خطوة عادية، والهدف الحقيقي هو المنافسة على اللقب. خط الوسط الذي يتشكل الآن يضم العيناوي والمرابط وبوعدي، وهذا الثلاثي وحده كاف لأن يجعل أي منتخب في العالم يفكر 1000 مرة قبل أن يواجه المغرب. تخيل معي وسط ميدان بهذا المستوى، بهذه المواهب، بهذا العمر المتوسط الشاب. هذا ليس حلما، هذا واقع يصنع الآن. والمفاجأة الحقيقية لم تبدأ بعد، لأن المغرب وصل إلى لحظة تاريخية، حيث أصبح بإمكانه تغيير الجنسية الرياضية لأي لاعب في ظرف 24 ساعة فقط. هذا ما قيل، وهذا ما شهدناه مع لاعبين سابقين. والقجع وفريقه وجدوا صيغة قانونية تتجاوز كل العوائق البيروقراطية، ودليلهم في ذلك لاعبون كازراوي الذي جاءوا به من بلجيكا مرورا بدبي ليلعب في ظرف قياسي. هذا ليس حظا، هذا تخطيط محكم واحترافية عالية. لكن ما سيحدث بعد ذلك لم يكن في الحسبان، وهو ردة فعل الآخرين. حين يرى الإعلام الجزائري والمنتقدون أن كل لاعب يختار المغرب يتحول فجأة عندهم إلى شيطان فرنسا أو لاعب لا قيمة له، يكشف هذا عن أمر واحد فقط، أنهم يعرفون جيدا ما الذي يمثله هذا اللاعب، ويعرفون أن وجوده في صفوف المغرب هو إضافة حقيقية وخطر حقيقي.
لأن منطق الكلام يقول العكس. اللاعب الذي يساوي 50 مليون يورو في سن 18 والذي تطارده أكبر الأندية الأوروبية لا يمكن لأي عاقل أن يصفه بالشيطان. هذا هو المنطق الحقيقي. وقبل أن ننهي هذا الفيديو لا بد أن نقول شيئا مهما. كان في الجو صوت جزائري، رجل تكلم بإنصاف وبأسلوب راق عن وسط الميدان المغربي وعن مستقبل المنتخب. وصراحة كنا سعيدين بسماع هذا الصوت الموضوعي، لأن الرياضة في الأصل جامعة لا مفرقة، والإنصاف فضيلة حتى من الخصم. ولعل هذا هو الفرق بين من يتابع الكرة بعقل ومن يتابعها بعواطف عمياء. ولكن القصة لم تنتهي هنا، لأن ما ينتظرنا في كأس العالم القادم أكبر من كل هذا النقاش. المنتخب المغربي لم يعد ذاك المنتخب الذي يشارك ليقول كنا هنا. المنتخب المغربي الآن يشارك ليقول اللقب لنا. نصف النهائي في قطر كان جرس الإنذار للعالم كله. وهذه المرة مع هذا الجيل الذهبي من اللاعبين، المزج بين الخبرة والشباب والتخطيط الاحترافي للجامعة، لا يمكن لأحد أن يضع سقفا لطموحاتنا. المغرب ما بقرش حاضرا، المغرب أصبح فاعلا رئيسيا في خريطة كرة القدم العالمية. ولكل من يسأل هل يمكن المغرب أن يتوج بكأس العالم؟ الجواب الوحيد الذي يقوله العقل والمنطق والأرقام والمواهب هو لماذا لا؟ الآن إذا كنت تؤمن بهذا المنتخب، إذا كنت تحمل المغرب في قلبك أينما كنت، فالقناة هذه هي بيتك. لا تتركها من غير اشتراك، لأن ما ينتظرك من أخبار حصرية وتحليلات عميقة ومستجدات عن المنتخب ستجعلك تندم إذا فاتتك. اضغط على زر الاشتراك الآن، وفعل الجرس حتى لا يفوتك أي فيديو. وقبل ما تمشي، خبرنا في التعليقات، هل تعتقد أن المغرب قادر على التتويج بلقب كأس العالم؟ رأيك يهمنا، وجوابك يصنع النقاش.